تركيب حلقات المكبس أي الشنابر. إن معرفة الطريقة الصحيحة لتركيب حلقات المكبس أي الشنابر تحتاج لمهارة عالية، والعامل الأكثر أهمية في العمل بحلقات المكبس هو النظافة، فإذا ما تراكمت جزيئات ولو صغيرة من الشوائب أو الرائش المعدني خلف الحلقة فقد يؤدي هذا إلى كسرها، ويجب أن تدخل حلقة المكبس داخل تجويف المكبس بسهولة تامة. نظف الطاولة والملزمة جيدا. نظف بعناية كل من مكبس وذراع التوصيل. أزل كل الغبار الذي قد يكون متراكما على الأجزاء. انفخ الأجزاء بالهواء المضغوط الموجود بالورشة لتجفيفها. اغسل يديك واستخدم مناشف الورشة في تنظيف يديك ومكان العمل. تصنع حلقات المكبس بأشكال متعددة ومن مواد متنوعة، ويستخدم لكل نوع من المحركات حلقات مكبس مصممة خصيصا لها. وحلقة المكبس التي تعمل جيدا في أحد المحركات قد تفشل سريعا في أداء عملها إذا استعملت في محرك آخر. ومن الهام جدا تركيب حلقات المكبس الموصى عليها فقط لكل محرك. وهناك نوعان رئيسان يستخدمان في محركات الديزل، هما حلقات إحكام الضغط، حلقات ضبط الزيت. خذ حلقات مكبس إحدى الأسطوانات من الربطة. ضع الحلقات على طاولة بالترتيب الذي سيتم التركيب عليه في المحرك. انظر على كلا وجهي كل حلقة. إذا ظهرت كلمة أعلى أو قمة على الحلقة ضعها بحيث يكون هذا الجانب مواجها لأعلى. ولتركيب حلقات مكبس أي الشنابر اتبع الخطوات التالية. ضع مكبس وذراع التوصيل النظيفين في ملزمة فكية ملساء. انفخ المكبس بهواء الورشة مرة أخرى لتنظيفه. افحص الحز الخاص لكل حلقة بعناية، وتأكد من عدم وجود شوائب أو كربون بها. أما إذا كان لربطة حلقة المكبس عدة أجزاء فاحفظها جميعا مع بعضها. اترك جميع حلقات المكبس الأخرى في ربطتها حتى تصبح جاهزا لتركيبها. لاحظ الأسطوانة التي وضع بها المكبس. ستكون بحاجة لاختبار كل حلقة كباس بهذه الأسطوانة. يجب أن تحدد مقدار الخلوص بين أطراف كل حلقة بعد تركيبها. يعرف هذا الخلوص بنهاية حلقة المكبس بفجوة الطرف. وفيما يلي بيان بمواصفات فجوة الطرف لبعض المحركات. راجع دليل الخدمة لتحديد مواصفات فجوة طرف حلقة المكبس. ضع حلقة المكبس في الأسطوانة موازية للسطح العلوي، واستخدم مكبسا آخر. أدر المكبس رأسا على عقب، ثم ادفع الحلقة داخل الأسطوانة. ادفعها داخل الأسطوانة حوالي بوصة واحدة. قس عرض الفجوة بين أطراف حلقة الكباس، واستخدم طقم المقياس التحسسي. لقياس فجوة الطرف يجب عليك أن تضع أولا حلقة المكبس في الأسطوانة. يجب أن تقاس في الأسطوانة التي ستركب بها. يجب أن تكون متوازية تماما مع السطح العلوي لمجموعة المحرك. قارن قياساتك بالمواصفات. إذا كانت الفجوة كبيرة جدا يجب عليك إيجاد طقم الحلقات الصحيح. أما إذا كانت الفجوة صغيرة جدا وجب عليك توسيعها. ستؤدي فجوة حلقة المكبس الصغيرة جدا إلى أضرار جسيمة للمحرك عندما تصبح الحلقات ساخنة،
فإنها تتمدد وبالتالي تصبح الأطراف شديدة الإحكام وتزرجن أي تحشر داخل الأسطوانة. وعند زيادة فجوة الحلقة عليك بعمل الآتي: خذ قطعة من قماش الصنفرة، وضعها على مبرد، ومن ثم ثبت المبرد في الملزمة. اضغط أطراف حلقة المكبس بحيث تصبح متقاربة على قماش الصنفرة. ادفع بثبات أطراف حلقة المكبس للخلف وللأمام في مواجهة الصنفرة، ومن ثم بإمكانك اتباع نفس الطريقة لباقي الشنابر. راجع دليل الخدمة لتحديد مواصفات فجوة الشمبر. عندما تقوم بتركيب حلقات المكبس، ركب الحلقات السفلية أولا، وهي حلقات تحكم الزيت. وعندما تقوم بفتح حلقة المكبس لزلقها على المكبس، اعمل ببطء، لا تفتح حلقة المكبس أكثر من اللازم عند زلقها أسفل المكبس. لاحظ أن لحلقات تحكم الزيت زنبرك فولاذي أي سستة خلف الأجزاء الخارجية، يعرف هذا الزنبرك بالباسط أي الموسع، وقد صمم الموسع بحيث يدفع حلقة ضبط الزيت مقابل جدران الأسطوانة، فيجب أن يكون لديها الكمية الصحيحة من الضغط لضبط طبقة الزيت الرقيقة.